لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم، كديرين؟ لاباس عليكم؟ عائلة شيماء فدوى، كديرين؟ لاباس عليكم؟ عرفتش نقول لكم، بس اسمحوا لي ما كنت كنطلع مع فدوى داكشي. كنت عيانه ودابا الحمد لله باقا شوية نفسي كتضيق عليا، بس الحمد لله مشيت للطبيب وخديت الدواء وكل شيء، فما كنتش كنقدر نطلع لانه يعني حتى لو جا باش نطلع الانسان ما خصوش ديما يطلع، مثلا راه عيان ولا راه شي حاجه، فداك الشيء ما كنتش كنطلع مع فدوى وداك. فاليوم قررت نشارك معكم. جيت ولادي من المدرسة وحضرت لهم غدا لانه تحولوا ولادي من المدرسه. نطيب لهم هاد النيجات ودرت لهم طبق لي البارح كلا وعجبو سلطان. ما عرفش انه الدجاج، لانه سلطان ولدي ما كياكل لا لحم ولا دجاج، فما عرفش. قلت له بطاطا مقلية داك الشيء علاش، وسلطان غياكلها ان شاء الله. فحبيت نشارك معكم نهار جاي الدراري من المدرسه، نوريكم ليهم من البلكون. تشوفوهم راهم جايين باللبسه ديالهم جديدة وداك الشيء لانه تحولوا من المدرسه. وتا عايشه على فكرة انا هي باش نبقى نهضر بزاف، وتا عايشه حتى هي ديتها للطبيب وعطاوها مسكينه الاكسجين. لا عويشه عطاوها جوج اكسجين وعطاوها الدواء حتى هي مسكينه، حتى هي كانت مريضه. انا الدواء اللي خديت ما بقيتش قاده ندير، كنشرب الدواء بزاف، ما شنو نقول لكم، لا حول ولا قوة الا بالله. فالبارح ما خديتش لان فعلا وليت عييت كثر ما كنشرب الدواء، عييت كنشرب الدواء. فلهذا قررت نشارك معكم اليوم النهار ديال الدراري انهم كيتغداو وداكشي، وغتكمل معكم ان شاء الله في دواء كمالة الفيديو ديالنا. وهانتوما معنا الخوت، وسمحوا لي ما كنت كنطلع وداكشي، راه بحال قلت لكم ما كنت عيانه وصافي، بس الحمد لله على كل حال. دابا شوية، بالرغم اني كنمشي للطبيب كيصور تقول لي ما عندك والو في صدرك، بس انا هادشي طرا ليا من نهار اللي بخيت الدواء ديال الصراصير بخينها في الدار، نفسي ولات كتضيق عليا، ما كنرجع النفس كنحس هنا عندي شي حاجة عامرة، داكشي علاش. والحمد لله الخوت على كل حال. وانتم معنا تشوفوا الفيديو، نصور لكم الدراري هما جايين بلبستهم الجديدة شحال زوينة. يلا خليكم معايا الخوت. وهنا وجدت لهم هاد الطباصل كما كتشوفوا للدراري، بحر غياكل هو الاول وغيمشي. انا الدراري غيبقى ليهم حتى غيجيو، وقاش كيخرجوا مع 12 عاطينهم اذن حتى يجيو. نوريكم الكارت اللي عاطينهم ديال الاذن. الا ما عندكش داك الورقة هزي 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 خدي. الدراري عندي اللي ما عطاهمش واحد الكارت ديال واحد الاذن حتى يجي، دابا غنشاركو معاكم. الا ما وريتيش ال sécurité اللي في الباب داك الكارطه ما كيعطيوش. شوف راه ما كيخطانيش انا هاد كافيكسو، لا ما وريتيهمش شو اسمه الكارطه ما كيخلوكش تخرجي. هذه اللي عجبتني في المدرسة، والكارطه ندير فيها التصويره تيجيو غنشاركو معكم. خليتكم الخوت دابا، خلي لهم الاكل برد تيجيو. وهنايا بداو كيخرجوا الدراري في المدرسة، بقيتو كنتسناو في الباركه باش نصور لكم. عندك اللبسه عندهم زوينة بزاف، تعطلوا اليوم ولاو كيخرجوا مع 12. البناية هذه والبنايه اللي موراها كاين المدرسة، داكشي علاش كيعطيوهم اذن انهم يخرجوا يتغداو ويرجعوا لديورهم. شي كاع الدراري واللي ما عندوش الكارت راه ما كيخليوش يخرج. مرة الكارت خصو يكون عندك في عنقك او دايرة ليه واحد الصديفه في الجنب. المهم الدراري هما خرجوا جاو كيتجاراو، شوفي الجري. Hoş geldiniz عيوش، hoş geldiniz annem. عايشة أهلين، يلا روحي. سلطان بيك، hoş geldiniz سلطان. Buyurun buyurun buyurun، تفضل. هات باصلكم تبعوه. هنا هي الأخرى، وهاي موظف الطيران تاعي لهنا. انتي دخلت الصباطة، شوف في غادة في انا عايشة كياكل دابا جاوا في مشات جاو تفصيلة. سلطان وريني الكارت اللي عندك. اجي عندي هاتو. ما تطلعي. هذا الكارت اللي معلق في عند سلطان راهو عند فدوى، عند عايشه حتى هي. لا ما عندكش هذا ما كيخلوكش تخرجي من المدرسة ابدا ابدا. هذا انك انت متحملة مسؤولية انه ولدك غيخرج للمدرسة يتغدى ويرجع. سمعتي كيفاش؟ المدرسة اصلا قريبه عندنا، بنايات بيناتنا بس. يلا الخوت خليتكم. مساء الخير على الجميع وعلى الاحباب والاصدقاء والامهات الاخواتات، الله يعزكم والله يكبر بكم احبابي وهلي. المهم هذا النهار نتمنى الفيديو ديالي يكون خفيف ظريف، واللي غيشوف هذا الفيديو صلي وسلم على سيدنا محمد وعلى الانبياء اجمعين احبابي وهلي. وكما دائما الله يشافي مريضنا والله يطلق سراح كل محبوس يا ربي. والله يخلي امواتنا ويطول عمرهم، واللي ميتين الله يرحمهم وينزل عليهم الرحمة يا ربي في هذا النهار. المهم حبابنا ندخلوا في الموضوع. حبابنا هنايا كنت كما تتعرفوا نتوما يا اليوم نهار ديال مباراة الكره. كان هنايا تنصايب التلفازه، الحجرات ما عرفتهمش فين ضيعوهم الدراري، تنقلب على حجرات لقيت غير واحد الحجرات اللي مسالي ليهم الوقت، زعما بحال مساليين. المهم هنايا خوتي كنت تنوجد راسي، الدراري لبستهم فرحانين. ما نقولش لكم كانت عندي واحد الفرحة وواحد الامان كبير كبير، واخا كان قلبي هذا النهار هذا اول مرة في التاريخ نقول لكم واحد الحاجة اللي كان قلبي مكمش، كنت يعني واخا فرحانة، يعني ماشي فرحانة من القلب وداكشي، ولكن الحمد لله. المهم هنا الوليدات فرحانين حيت تجمعت معاهم في هذا النهار هذا ديال الكره. كما تتشوفوا نتوما ما عمري حضرت معاهم الكره، كما كنتو تشوفوا كنت نمشي نتفرج في القهوة مع البنات وداكشي، ولكن هذا الفيديو هاد الكره هذه ديال هذا النهار هذا متاخرة، يعني حتى شي وحده في البنات ما بغات تمشي للقهوة، وانا قلت لهم اخوتي الشتا والبرد وولدي تيمرض ليا صافي ما غاديش نمشي. المهم هنايا كانوا الدراري فرحانين. ما نقولش لكم رايان شوفوا حتى هو لبسناه اللبسه ديال المغرب. ما نقولش لكم كيفاش كنت على اعصابي، بصراحة كنت على اعصابي في الكره، وكنت نتمنى من الله سبحانه وتعالى يفوزوا، ولكن ماشي مشكل، الخير فيما اختاره الله، والدنيا هي هذه وسنة الحياة هي هذه، وما هي الكره غير لعبه، ولا ما ربحناش اليوم. المهم هي وصلنا للنصف النهائي، والحمد لله اسمنا واسم بلادنا بقى متورخ في العالم، في الدول العربية، في الدول، كل الدول. تنشكر كل الدول العربية، كل جيراننا، احبابنا الجزائريين، احبابنا التوانسة، افريقيا، الدول العربية كلها بدون استثناء. يعني انا تنشكر الجميع، كل وحده بعثت لي في الواتساب وقالت لي مبروك ولا قالت لي معليش صبرتني، تنقول لكم شكرا لكم كلكم، وكلكم عزاز وغاليين. وشوفوا هنايا الدراري كانوا تيهضروا، ما نقولش لكم حيت راكم عارفين انا ما عنديش 100,000 مشارك باش غادي نخلي الصوت ديال الدراري وداكشي. المهم هنا فطوم كانت جات والتلفازه كما تنقول لكم ما عرفتش نصايبها، جات فطوم هنا تتصايب ليا التلفازه. مشات جابت التيشورت كنت خليتها عند فطوم صاحبتي، فاطمة صاحبتي، مشات جابت التيشورت باش نلبسوها للسلطان ولا البحري. المهم هنايا كانت خدمت ليا التلفازه، حيت هنا فرحت بزاف من شفت الماتش، ولكن اخوتي هنا من تفرجت لقيت راسي سجلوا علينا بيت وصافي. هنايا من لقيتهم سجلوا علينا بيت صافي، ما نقولش لكم بردت صافي، ما بقاش عندي ديك الفرحة وديك الشجاعة. قلت اصلا هذا النهار هذا سبحانه وتعالى ما عرفتش، المهم كاين شي حاجة، كاين شي غلط. المهم في هذه الكره هذه ماشي غير انا اللي تنقولها، العالم تيقول كاين شي غلط في هذه الكره. وهنايا كنت نشجع وكنت نغوت وكنت ما نقولش لكم ولكن بوحديتي بحال داك الراس المقطوع. عايشه زعلت جلست في القنت، سلطان صافي، بحري جلس في القنت، ما نقولش لكم صافي الدراري بحال اللي يأسوا من شافوني انايا بقيت تنغوت وداك الشيء، صافي يأسوا الدراري. المهم هنايا كانت فاطمة تتواسيني، كانت فاطمة غادا جاية، انا غادا جاية، ما نقولش لكم هنايا صافي وصلني واحد العصب ما عرفتش كيفاش نقول لكم، وليت تنشعل التلفازه، وليت ما عرفتش شنو وليت تندير، ما نقولش لكم. واحد كوكتو شفتوني وكوكتو سمعتوني غتضحكوا بزاف. صافي وليت تنهوي على التلفازه، وليت تنش على التلفازه، وليت نش على الفريق اللي ضدنا، ما نقولش لكم. والمهم كي تيقول الواحد دائما والحمد لله هما طلعوا بخير وبصحه جيدة. اهم شيء من هذا الشيء كامل انا بالنسبة لي طلعوا بصحتهم وطلعوا بنضر عويناتهم وماشي مشكل. المهم هنايا خوتي كانوا غيسجلوا، عرفتي انا اللي خلاني دمي غلي، اقسم بالله الا قلت لكم واحد الحاجة ما تصدقونيش. انا الليل كله، انا اليوم عاد تنسجل لكم الصوت، انا الليل كله رقد ليا الوجه ديالي، نص وجهي راقد عليا لدابا باقي راقد عليا بكثرة الاعصاب اللي جاني وكثرة الانهيار اللي جاني. صافي ما بقاش عندي الجهد باش نغوت، ما بقاش عندي، ما عرفت شنو غندير. قلبي بكى بصراحة، قلبي بكى اقسم بالله العظيم لما قلبي بكى. متعودين على الربح ديما والحمد لله حتى دابا ربحنا خوتنا العرب، ربحنا جيراننا، ربحنا بزاف الحاجات. بلادنا ما غاديش تنسى، بلادنا تكتبت في التاريخ. وشوفوا انا. اش نقول لكم، واخا نقول لكم شنو ما قلت لكم، خصكم تشوفوا هاد الفيديوهات يعني بلا صوتي، خصكم تشوفوا الدراري كيفاش عايشين هنا. خوتي كانوا سجلوا علينا الثاني، صافي انني انا شدني انهيار عصبي. شوفوا هنا بحري ولدي، تصوروا الحب للمغرب وحبه للكرة صار يبكي هنايا. شوفوا هنا تيبكي بحري ولدي، صافي ما بغاش يسكت ليا، عييت ما نحزرو، فاطمة تتحزرو، جابت ليه ما خلات ما جابت ليه، الصراحة ما بغاش، بقى تيبكي لنا. تنقول له بحري غير اسكت، معليش ولدي اش عرفك انت في الكورة؟ تيقول لي ها امي حنا مولفين برنا نربح، ليش خسرنا؟ قلت له الحمد لله ولدي، احنا ربحنا، حب الشعوب، حب البلدان، حب العرب، الحمد لله. المهم هنا كنت تنهدي وتنسكتو كما تتعرفوا هنايا. هنا زعلان، فاطمة تتهضر معاه، انا تنبوسو، ما نقولش لكم كان انهيار عصبي. بعد ما سكت بحري ناض اخونا ريان حتى هو تيغوت وتعصب، يلا وفكوا لي اختي، فكوا لي وشوفوا لي شكون اللي غيسكتو. المهم هنايا البنات صافي كانت سالات الكره، وما نقولش لكم الصدمة الكبيرة. صافي اللي شوفوا الولاد هنا كل واحد في المنشور، كل واحد فين مكماش، صافي مساكن، ما نقولش لكم لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. استغفر الله يا ربي، والحمد لله، الحمد لله على كل شيء. والمهم كان نهار زوين وشاركناه معاكم، وحنا فرحنا، وماشي فرحنا على الخاسر، حنا فرحنا حيت حبونا شعب وتعرف علينا شعب اللي ما كانش يعرفنا، الحمد لله. المهم هنا خوتي كنا جايبين الباستا باغيين نحتفلوا وداكشي بالفوز، ولكن ماشي مشكل. هنايا كانت فاطمة مشات جابت الباستا. شوفوا اخوتي مروكو كاتبه هنايا، كاتبه المغرب. المهم غادي نحتفلوا مع بعضياتنا باش وليداتنا ما يبقاوش زعلانين، وخليوكم معنا، ونتمنى الفيديو يعجبكم، وخليتكم على خير وبخير. هي جنة طابت وطاب نعيمها، هي جنة طابت وطاب نعيمها، فنعيمها باق وليس بفاني، فيها الذي والله لا عين رآت كلا ولا سمعت به الأذنان، أنهارها تجري لهم من تحتهم محفوفة بالنخل والرمان، غرفاتها من لؤلؤ وزبرجد، وقصورها من خالص العقيان، سكانها أهل القيام مع الصيام، وطيب الكلمات والإيمان، أكرم بجنات النعيم وأهلها، إخوان صدق أيما إخواني، جيران رب العالمين وحزبه، أكرم بهم في صفوة الجيران، وإذا بنور ساطع قد أشرقت.